بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد بن عبد الله النبي الأمين. أما بعد يا أحباب، نقدم لكم استراتيجية صوت الكروان، ومع الكروان الجديد الذي جاءنا الطالب كرم وصفي، واستراتيجية صوت الكروان جديدة عليه لأول مرة يشترك معنا فيها، ومع نشيد محمد وديع. فليتفضل. محمد وديع يحبه الجميع لأنه مهذب، لأنه مطيع، يقرأ بالتحية وكل من يرى، والبسمة النادية دوما على الشفاء، يساعد الفقير ويشرف المريض، ويحبه الجيران والأهل والفجار، لأنه مؤدب، لأنه مطيع. بارك الله فيك، وأشكرك لأنك أتيت علينا جديدا وأبدعت في النشيد، وعليك أن تحصل على جائزتك أيها البطل.